المثل بيقول لك قليل البخت يعض الكلب في المولد، يبقى المولد فيه 200 300 ألف بني آدم، ويسيب الناس دي كلها ويجي يروح هابشه من التوتة. ده حال نادي الزمالك النهارده، انتصر انتصار عظيم، 6-1. طب يعني انت بتحفل على نفسك بنتيجة انت بتحفل بيها على نفسك. يعني حتى والله ده ربنا سبحانه وتعالى ما بيرضاش لزعل جمهور الاهلي، حق جلال الله. ربنا سبحانه وتعالى ما بيرضاش بزعل جمهور الاهلي. النادي الاهلي وجمهوره كانوا زعلانين وحزنانين بالتعادل مع فيوتشر، فربنا اراد ان ما تزعلوش، لا اتفضلوا، انا هخليكم تفرحوا وتحفلوا حتى يوم النتيجة اللي لم تحدث من زمن بعيد، مش بعيد قوي يعني، حدثت في الاهلي والزمالك، بيبو وبشير، بيبو والجون. انا بتكلم على فريق فريق الزمالك. فحتى يوم ما يعني يكسب بنتيجة كبيرة بيتحفل عليه. انا والله حزين، يعني زعلان على الفريق ده والله، مش عارف امتى طب هيفرح. طب امتى في ايه اكتر من انه يغلب 6؟ طب اغلب 6-0، اغلب 7-1، ادام دخل في الجون ومش عارف تحافظ على نفسك، خليها 7-1، خليها 4-1، مش 6-1. ده انت نحس منحوس مختوم بختم النحس الازلي. يعني بص، نفسي بقى انا كل اللي يهمني في الموضوع ده كله، تخيلوا ايه؟ نفسي اتفرج على ايوان ايوان، هزازين الرؤوس هيقولوا ايه؟ نتيجة عبقر. طب ما كل حاجة هيقولوها هتنطبق على الاهلي لما 6-1. هنقول ايه؟ يعني النتيجة دي مش جديدة لان الاهلي عملها، والهزيمة مش جديدة لأن الزمالك خدها قبل كده. يعني لا المقاولين يحزن لأن الزمالك اتغلب قبل كده 6-1، ولا الزمالك يفرح لأنه اتغلب قبل كده 6-1 والأهلي اللي سكعوا 6-1. والله لك الله يا زمالك، تطلع من حنفي هيصة أبو حديدة تنزل في 6-1، لا وهتلاعب مين؟ بيراميدز. هتلاعب بيراميدز، وبعد كده ان شاء الله ربنا يكتب لك والاهلي يصعد ويلعبك انت كمان ونتفرج. اظن بقى ما عندكوش حجة، يعني يوم 13/7 ما عندكوش حجة. تعالى تعالى تعالى، ولا خد، تعالى، انت غالب 6-1. ده انت مش غالب واحد ولا اتنين ولا تلاتة ولا اربعة ولا خمسة، لا 6-1. مالكش حجة. كنت امبارح مرعوب وبتدور على اي حجة عشان تنسحب من مباراة الاهلي. النهاردة بقى جالك الباور وجالك القوة وجات لك العنطزية والغرور وغلبت 6-1. تعال لي بقى يوم 13 ونتقابل، والميدان واسع، فارس لزمالك. سلام عليكم.